عشان احنا احفاد الفراعنه يبقى لازم ناكل الحاجه بمزاج وعلى نفس عاليه قوي قوي قوي. خللت الفسيخ من غير مصارين ونضفت وعملته بجوده عاليه قوي، ومش بس كده وكمان السردين شلت الراس وشلت المصارين وخللته على نظافه. خللت بقى او ملحت، المهم النتيجه ايه. بتفرحوني بالمتابعه والشير واللايك وتنوروني على الفيسبوك واليوتيوب وتفعلوا الجرس باذن الله. النتيجه زي ما انتم شايفين، الحاجه ما شاء الله بسم الله ما شاء الله، تسلم ايديا وعينيا ورجليا اللي وقفت واشترت. والله بجد الحاجه على نظافه كده. تعملي الحاجه في البيت، انا عارفه ان الحاجه بقت غاليه قوي، لا اعملي كل حاجه في البيت. كان يوم صعب قوي يوم الوقفه ده، انا نظفت الحاجه والعيال ما قدرتش، ولا انا عماله اقول لهم هفطس واقعد على الترابيزه دي وانا بصور وبنتي بتصور، قالت لي ماما صوريني وانا باكل. بعدين قامت انا قعدت وهي صورتني. الحاجه بتنادي صاحبها من حلاوتها، ولما تكون الحاجه معموله على نظافه وشكلها حلو الواحد بيشتهي. وهنا انا كمان نضفت السردين، خليته كمان عشان جوزي بيحبه مخلي. فان البنات الصغيره بتقرف ان هي تنظف الحاجات دي او تخللها. لما تحبي جوزك وبيتك هتقفي وتنظفي وتخللي. الطرق دي موجوده سوبر ماما وبكذا طريقه، اللي يعجبك انزلي بيه يا ست الكل واعمليه. دي الفسيخ يا ست الكل يا اللي كنتي بتساليني وقلتي لي هعمله لو طلع معاكي كويس. والله ده مش اول فيديو، انا عندي فيديوهات كتيره، وفي فيديو جايب مشاهده عاليه خالص كنت عامله الفسيخ متنضف تماما، شايله القشر بتاعه من بره او استفه وكمان المصارين وفتحاه. انا نضفت الفسيخ بقى، كان يوم صعب قوي. عايزه اقول لكم ممكن لو في الصيف الفسيخ بتاعك ممكن ياخد 6 ايام او 7 ايام وتاكليه. في ناس بتحب تاكله بدري ما بتسيبوش. انا كنت جايبه الفسيخه ما شاء الله البوري كان مزبد من جوه وكله دهون زي ما انتم شايفين في الجنبين. انا بقى طبعا عشان الدهون دي هتبقى تقيله قوي ابتديت اطلع الدهون كلها واطلع الشوك بقى. كنت بخليه عشان برضو جوزي بيحب الحاجه متنضفه، بخليه كله اجهزه على الاكل على طول. وهنا الموبايل كان جعان راح واقع في الفسيخايه بهدل الدنيا كده، ما صورهاش، كحرته من عند الديل كده بالمعلقه وحطيته في طبق تاني. معاكي قد ايه ده يا سوبر ماما؟ قعد اكتر من 20 يوم لان كان الجو ساقع شويه عندي. احنا في اسكندريه عارفين الجو عندنا بيبقى طاري شويه عن البلاد التانية. انا نظفته ودخلت كمان على السردين بتاعي اهو، هفتحه لكم قدام عينيكم لاول مره. طبعا انا بفتح عليه كده ايه بعد 3 ايام اشوفه وارجع اقفل عليه تاني وابتدي اقلب فيه شمال يمين زي ما انتم شايفين اهو. ما شاء الله متنضف، شايله المصران بتاعه وكمان شايله الراس بتاعته شداها كده، المصارين بتاعته خللته. عايزه اقول لكم ما شاء الله برضك ما خدش معايا وقت، ممكن تاكليه بعد 4 ايام 5 ايام 6 ايام هيطلع معاكي حلو قوي. في ناس بتستعجل على الحاجه وبتحبها ما تبقاش مستويه قوي، بفتح عليه عشان اتاكد من ملحه وارجع اقفله تاني. لاني بقى كنت مملحه الحاجه في رمضان علشان في العيد ابقى جاهزه بقى احضرهم كده واشيلهم بقى عندي على طول. يعني يوم الوقفه وقفت بقى واشتغلت. ايوه يوم الوقفه وقفت ونضفت زي ما انتم شايفين كده بقى، ودخلت كمان على الرنجه عملت كل حاجه وحضرتها. الهنا والشفا. انا عارفه ان في ناس بتقرف وما بتحبش تعمل الحاجه وبتجيب الحاجه جاهزه، وفي ناس ما بتحبش اصلا الاكلات دي. كلي كده بقى واستمتعي، شوفي كده الاكله الحلوه دي هتوديكي لفين، هتوديكي لحته تانية خالص. عايزه اقول لكم كنت مستعجله عليها الاكله دي وكنت بحلم اخلص بقى وانضفها واقعد كده اكل فيها. قولي بقى بتحبوا الفسيخ ولا السردين ولا الرنجه ولا الملوحه؟ اكتبوا لي في الكومنت، قولوا لي بتتابعوني من اي بلد. يا اجدع ناس في الدنيا، يا رب يعجبكم كل فيديوهاتي. المحتوى بتاعي على فكره انا ما بنزل لكمش وصفه الا انا ببقى متاكده منها ان هي هتطلع حلوه وطعمها حلو. حاجه النظافه، انتوا عارفين السردين بتاع بره ده معمول ازاي او الفسيخ. اما الرنجه دي بقى صعبه شويه ان احنا نعملها في البيوت، بس في ناس شطوره بتقدر تعملها، بس انا الصراحه بشتريها. اما طريقه الرنجه سهله جدا زي ما انتوا شايفين. اوعي بقى تعمليها على النار وتشويها، انا زمان كنت بشويها بس للاسف بتغير طعم الرنجايه حلاوتها كده وهي مزبده وطريه، ما بتبقاش اخده الشوي لانها هي مدخنه فمش محتاجه وما بتاخدش معاكي بسرعه كده. بتخليها وتنضفيها وتعملي عندك بقى طبق رنجة وطبق فسيخ وطبق سردين. ده لو انت بقى بتحب الاكلات دي. بس تكتبي في الكومنت وتشوفي الفيديوهات دي وتقولي لي ايه رايك اذا كان فسيخ او رنجة. وعندي فيديوهات كتيره كمان. حتى التونه الحمد لله بقيت شطوره فيها، وكل بيقول لي تسلم ايديكي على التونه اللي بتعمليها. تقدري تعمليها في البيت بدل ما تشتريها من بره. الحاجه بقت غاليه مولعه، لازم تبقي ست بيت شطوره. بيتك وجوزك مش مهم بقيه الناس، ان محدش هيقولك على حاجه حلوه حتى لو كانت حلوه هيطلعوا لك فيها القطط الفطسانه. اهم حاجه الناس القريبه منك اللي بتحبك وهم دول اللي هيقولوا لك تسلم ايدك، ولو هي فعلا حلوه هيقولوا لك حلو. ولازم تبقي واثقه في نفسك، ولو طلعت منك المره حاجه وحشه مش مشكله، جربي مره واثنين وثلاثه لحد ما تبقي سوبر ماما وتبقي سوبر وومن وتبقي ست الناس كلهم.
انا بحب الرنجة مع حطوط عليها بس زيت وحبة شطة هريسة وخلاص، بحبها بطعمها لانها بيبقى طعمها لذيذ ومش محتاجة اي حاجة. الفسيخ والسردين يفضل عليه طحينة بيروح في حتة تانية تماما، كل واحد وذوقه. بيفرق قوي الفسيخ بالطحينة، بس هنا ما كانش فيه طحينة، انا كنت لسه قايلة لجوزي يجيب لي وبعت. والسردين طعمه كان تحفة بس برضو بس لما بتحطي طحينة بيبقى مزبد وبيروح في حتة تانية تماما خالص. حطي عليه طحينة كده وغرقيه يا ست الكل وكلي، يا سلام، ومعاه خيارية وبصلاية، يا ربي على نعمة ربنا في الأرض. بتفرحوني بالمتابعة والشير واللايك وتنوروني على الفيسبوك وتشوفي كل الفيديوهات بتاعتي.